السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عبد الله العبيدي من مدونة تقنيات. رجعنا وياكم برنامج جديد على الاندرويد، برنامج يتيح لك تفتح واي فاي على الشبكات المفتوحة. يعني اكو شبكات test يصيحولها، شبكات ال test هاي يعطيك ساعة او نص ساعة مجانا على التليفون. واكو شبكات مفتوحة مثل الاماكن العامة، يعني مثل مطاعم، مقاهي، متنزهات، يعطيك بيها واي فاي مفتوح. برنامج هذا يعني بدل ما تروح على هنا وتشغل الواي فاي وتكنك، هو يكنك من حاله. البرنامج اسمه واي فاي. هذا البرنامج فوت عليه، راح اخلي لكم الرابط مالته بالوصف. برنامج كلش حلو. سوي دوس هنا على ال search، هسه يبدي بحث. هسه يقول لي تم الاتصال بشبكة واي فاي. هاي الواي فاي مالتي شباب. اي شبكة مفتوحة هو يكنك عليها من حاله، يعني ما تروح انت تروح على الواي فاي وتبحث وتكنك. مثلا تروح على مثل مكان عام واكو شبكة مفتوحة، هو البرنامج رأسا يكنك عليه. ان شاء الله الدرس عجبكم، واذا عجبك الفيديو لا تنسانا بال like واشتراك وتعليق. تحياتي لكم، عبد الله العبيدي.